اي فتحيها الباب، فتحيها. خلي نور نور علينا فدوه. فلر الشفايف ماكو. شباب كبسوا وشاركونا البث، اكثر واحد يكبس شارك البث. تليفوني. اكثر واحد يسوي مشاركة ويكبس ونزلي لهم أهم شيء حقيبة. عندي. نزلي لهم حقيبة، يستاهلون. شنو يعني؟ هاي الحقيبة. فتحي الباب. اوف، خليني استبدل. لا مش حارة، حارة جو. فتحيها. فتحيها، فتحيها. فتحيها. شوية نريد هوا، لعبه نفسي. كنا سمك شبه. دي فتحيها خلي تطلع الزفره مال البيت يا. بيها يا غير الله. كنا سمك البومه. البومه حارة. اي لا ما روحي نحس. بالغرفة. نار. نزلت لهم حقيبة. سموم. اشتركوا بهذا القلب البرتقالي حبايب، اشتركوا بالقلب البرتقالي، تمام؟ حتى ناكل برتقال. تخيل ليش مقربة إلي. اشتركوا بالقلب. شوفوا جتي طلعت الزفره مال القاع من مسحناها الخايسة. والله من فوق يمكن صديقي، لحظة. منو مسح يا على خايسة؟ شيء. انا مسحت بس شنو؟ مسح يا جايفه. غير خلوا معطر. كافي كافي تتعاركن، ايش بيك ضراير؟ شنو تستخدمي لرموشك؟ بالمال اذانه نظفهم دائما. اي انا زين حبيبي حسن. ما بي قطرة زفر. على ما تروح ما بي قطرة زفر، ذبت له قصر اكيد، انا ذبت هنا بس معطر. اي ما في زفر، ما في. حرفيا هاي صايرة تشيب حرفيا. زين. صايرة تشيب هاي. لا والله جديات حبايب، ضيفونا علاء السيلاوي واخونا المعدل. اسمع القصة مالتي. عزيز وغالي علاء. الله عليك لبسي حجاب انه حتى هم تقول ها مو كنت محجبة. رجعوا نفس الدائرة يحجوها. بالضبط. ليش خبليني ناس. انا لحد الان من انتقلت البيت لحد الان شوية كآبه فول وما حد متغزل بيه، فتغزلوا بيه شوية، خلي احس بال تغزلوا ويا بحوت بس اذا ممكن ادز لك. ها والله نسيت هذا تليفوني. صدق؟ والقران. تغزلوا بيه شوية، ممكن تتغزلون بيه شوية. بس هسه لو يكبسون على الشاشة غير. احلى ايناس الورده. والقران لو يكبسون على الشاشة. شكرا، دزوا لي هاي البوسه، اريد بعدها بوسه ابوس. اوف اوف، 3 3، خليني اشوف منو صديقي يمكن، لحظة. عليك الله دز. لا اوقف اوقف، اريد البوسه تجي يمي، شلون اوقف؟ والله دزها دزها البوسه. انا صحوتي بشرفك. هسه دز البوسه، انا وياك بالنص. والله اعطيك. هسه مو اشتريت سمكين 25,000؟ البارحة مو جبت لك غراض 25؟ لا تكذبين، طبينا الاسواق اخذنا ب 7000 والله. ما له علاقة بالأسواق. صح عمي طالبين. هاي 25 30 احنا بيناتنا 37,000. احنا بيناتنا فلوس شرفك. لا. الف رحمه على والديك حبايب، دز الحوت. ممكن تدزون حوت. ايه. اسد. إيه. سمكة. ناس اذا هاي القطة تركض عادي، اي شيء عادي. هلا قلبي فانس حققون كروان. الهدف. شنو؟ منو؟ راح. على راس النجف والله. هبه ماكو سكتوا، كربتها قاعد تمسح وتنظف، قالت اليوم هي لها قومي مريضة سوي والله، هي عصير. اليوم مريضة والقرآن. كلش مريضه، قالت لها قومي سوي عصير برتقال، يعني احنا داريناها هواي كافي. انا البارحة الليل كله سهرانة وياها والله العظيم، عندها حصوة بالكلى وهاجت علي. ايش سكتوا لا حد يغلط. صديقاتي روحن. مو عيب عيب. لا بين صديقاتي دا يعيطن. زين صالحتوا ليش واحنا ايش عندنا نص ساعة؟ سويت عصير برتقال؟ ماكو يا برتقالة واحدة من اعطيها لك. صدق؟ والله العظيم. قال وحده. اعطيها لك. شاوتي بشرتينا قدام الوادم تقولي قوموا سوينا عصير برتقال، صدق ما لا ما تستحي. ندري بيه 3 برتقالات عرفت والله من 4. حتى 3 ما يسوون عصير كيلو، ممكن تكبسون بس كبسوا، ما اريد منكم شيء بس كبسوا. كبس الروحي. عمي كبسوا بداعتي، على قد ما تعزون وتحبوني كبسوا لي. اشتركوا بهذا القلب الفوق البرتقالي. اشتركوا بهذا القلب الفوق البرتقالي. تدرين ناس اذا دخلتي 20 اشتراك بهذا القلب ايش قد يعطوك الشركة عمله؟ انا زينة 200,000. حبيبي. صدق؟ والقران. عليكم الله باعوا. تدرين 200,000؟ ايش قد ما تحبوني يا كانوا 58، على قد ما حبت سواها 102 كي يا عمري، بعد كبسوا لي يا عمري، بدول قلبكم يا روحي يا باعوا. خل اقول لكم شغله، راح انصب على هبه. لا مو هسه، بدها تسمع، بدها تسمع يا ولد، بدها تسمع. شوكو شو تواعي؟ يا بنت. لا. لا لا إيه. تفتح التليفون. راح انصب على حلوه. تحكي. اي حبا باوع. ما اريد اسد الكومنتات عليكم، ماخذين راحتكم بالكومنتات، عندكم بس تكبسون 116 K ما يعجبني، اريد حتى لو 300 K. لا شنو مليون، والله يقدرون. ربي اللي يقدرون. شباب. يعني هيك بس تكبيس على الشاشه. حضر حضر حضر، ماكو المشرفين. بقى بس يثبت، اقول له. خلي اقول لكم شغله ضحككم. انا قلت خلي اسوي تليفوني عليك الله. انجليزي. سالفينهم هذا مال ميز مال مريسل على كني محمد. ارد مرة يظل لازم التليفون. طنيا طنيا. لا انا ادخل هنا. طيب مجال. لا سدين الباب. مش ما سد. تعال اسولف لكم سالفه. مهر هذا هيك. يا وش طلع كلش. باعوا خلي اسولف لكم هاي السالفه. ولد صديقي كانت شلون تطلعين؟ اي انا هيك خليني يلا. باعوا هسه شاد بكم احسبكم هسه اضحككم اموتكم ضحك، بس عليكم بس تكبسون وتشيرون واستمعوا لي، انتوا استمعوا كبسوا ما حد خسرون شيء. سد التعليقات، استمعوا. سد التعليقات. اوقفوا. هاي جابت لنا فاكهه سوتها. يعني ماكو عصير ايسي. اسد التعليقات. التعليقات حتى يكبسون. اسدها لو تكبسون؟ لا يقولون لا. لا عاد بس كبسوا. يلا راح اكبس، راح اكبس شنو؟ راح اسولف. راح اسولف. سمعوا. عليكم والله سمعوا عليكم. سمعوا هاي السالفه حرفيا صايره. كبسوا. باعوا. سولف لي صديقي قال لي ايناس انا مره رحت الواحد قايل له انت اذا تريد السحر يروح من عندك وهاي الامور الشيطانيه تروح من عندك روح للمخيسل يغسل لك المخيسل كانما تغسيله ميت، زين، وكل شيء بصابونه الميت وكل شيء، كل شيء يروح من عندك، يعني كل شيء يروح بعد ما يبقى بيك شيء. الرجال يقول لي ناس رحت اني نمت على مخيسل يريد يغسلني، فايش قايل له؟ عدت شوال مخيسل، فالولد ايش قايل للمخيسل شي؟ قايل له فدوى لقلبك جيب لي غير ليفه، هاي الليفه لا تعطيني اياها، لا تليف لي بيها مال موته. هاي تقولون لسه قاعده تضحك. سمعوا. فهاي الاثناء المخسلتشي راح يريد يجيب له ليفه جديده. بهاي الاثناء طبوا جنازه، زلم اثنين شايلين جنازه، طبوا لهذا الرجال دا يغسلون الميت يمه، فقالوا له تعال ابو فلان عندنا جنازه. الرجال هذا صديقي قايم قالوا بس راح يجيب الليفه ويجي. ما تجيكم العالم، الرجال دب الجنازه وراسه انفتح خطيه كله، والثاني زلق والتابوت وقعوه بالقاع، وهذا ما قالوا شيء، قالوا بس راح يجيب الليفه ويجي. اجى الرجال له غسل، اقول لك شاف الدم ما اعرف شو، قال شنو الموضوع؟ قال انا ما قلت لهم شيء، قلت بس يجيب الليفه ويجي. دبوا الجنازه هنا طبروا العالم. باعوا هسه اسولف لكم هواي سوالف كبسوا. شنو 3 K و200 مشاهده؟ بعد كبسهم شيروا حتى العالم يشوف، خلينا نسولف ضايجه. والله العظيم ايناس، ها اليوم ولك تفويله بنزين. عليك العباس. من تشترين سياره؟ هاي الكيوكيو فوليها مال بلين ما اخذتها. عليك العباس فوليها. والله ما تستاهل. بيها ثلاث نقط، بيها نقطتين. ما تستاهل محسن. دي فوليها ما لك علاقه. هي صيني. باعوا عليكم الله اذا تعزوني كبسوا، خلينا نسوي التكبيسات 1 مليون، خلي تفول بنزين. عباس افول لك وروح ابويا ذا 1 مليون هسه خلال ربع ساعه وروح على ابويا. لا تعطيهم وقت عليكم العباس. لا تعطيهم وقت، هنشوف هم كفو. صبري. هاي طبينا 200 K. باعوا ايش قد ما تعزوني وتحبوني كبسوا لها تتفول لي بنزين عليكم والله، لان هاي كلها محسن. اقول لك هذا ولدي يقول لك البنيه ردت لك خبر ام الاعلان. لا الولد يقول لك البنيه ردت لك خبر ام الاعلان. اسم النقيب؟ يما 220 K بس ما ايش قد يحبوني ما اعرف. خابت صدق تحبوني والنبي انا كنت اتوقع انه ماكو عالم هو بس على.